يو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، خوتي وخواتاتي متابعين قناة بلاك وولف، اهلا وسهلا بكم من جديد. اليوم جيت نفكركم يعني بالنهار اللي وقع وقوع الزلزال. عندنا بعض الفيديوهات اللي غادي نشاهدوهم كاملين، ولكن قبل غادي دير like وغادي تبارطاجي الفيديو وغادي تتفاعل بشي تعليق زوين. و let's go نصادروا القصص، ديما راه القصص كاينين اخوتي، راه غير مازال ما جا الوقت المناسب. Let's go نشاهدوا اول فيديو. كما كنعرفوا جميع ان بزاف الناس كيصليو وبزاف الناس ما كيصليوش. يعني هذا الشيخ هذا تبارك الله الايمان قوي، قلبه عامر بالايمان، يعني لم يحرك ساكنا رغم وقوع الزلزال. يعني فرق كبير ما بينه وبين شي ناس اللي بمجرد حسوا بالزلزال تموا هربوا. Comme objectif de faire resplendir l'héritage de l'islam. لا إله إلا الله. Premier séisme de ma vie. الحمد لله. الله أكبر. الحمد لله. الحمد لله. الله. وهذا الفيديو اللي في مدينة اليوسفيه لحظة وقوع الزلزال، كان واحد الخمسة الناس برا يعني وكل شيء كان في دارو، و ديك الوقعة ديال الزلزال ديك الناس كيهربوا، وكتبقى تسمع في الكاميرا الصوت ديال يعني البيبان وكاع الحوايج اللي كيتقربوا بانوا في الصوره. شوفوا الفيديو. واش مفبرك ولا حقيقي؟ المهم الهند كتمطر السماء بدلا من الماء والثلج، كتمطر بالسمك. نشوفوا الفيديو وخليو التعاليق ديالكم على كل.